عليكم، مساكم الله بالخير. عندنا كيا 2014 نبغى ننظف له الثلاجة والثروتل حق داسة البنزين، نسوي له غسيل. شوفوا كيف الحوسة هذه. طيب هذه الثلاجة فكيناها وفكينا الثروتل تمام. هذه الثروتل حقتها ما هي وصلها مرة، لكن يعني لا بأس تمام. هذه الثلاجة حقتها فيها زيت، ممكن بلف التبخير عنده مو كويس، لكن نسبيا يعني أحسن من غيرها. نظفها الحين بس يديركو، ننظف البوابة، نسوي لها غسيل، تزبط إن شاء الله. طيب الحين قفلنا الاشياء اللي خايفين عليها انها تتضرر. قفلنا مكان الثلاجة، لفينا تيب على الاسلاك والافياش اللي ما نبغى تجيه مويه، قفلنا هذا برضه، هذا قفلناه، وهذا بخاخات برضه لفينا عليها كيس. طبعا البطارية مفصولة، بنرش عليها سيديلكو. طبعا هذه راح نرش عليها عازل كهربائي اللي هو من سونكس. ان شاء الله راح نستخدم اللي هو سونكس SX90 بلس تمام. هذا عازل للأكياس الكهربائية، ما يخلي المويه تدخل عشان ما تضغط عليه التيارات. واحنا ما راح نشغلها اصلا الا بعد ما تنشف السيارة كاملة. يا شباب هذه النتيجة اللي ما قبل النهائية. غسلناها، نشفناها بالهواء، وصنفرنا مكان الثلاجة، صنفرنا كامل، نظفناه تمام. السيارة فيها أفضل من أول إن شاء الله تبارك الله. الله يبارك. باقي ما خلصنا، نظفنا الثلاجة حقت المكيف حقت المكينة والثروتل. باقي بس القطعة هذه ننظفها خلاص. طبعا البطانة فكيناها لأنها مرة تابعة، فكينا طشيناها يغيرها بعدين.
طيب هذه الثلاجة ركبناها، وهذه البوابة بعد تنظيف ما شاء الله تبارك. خلاص قاعد نطبق الحين. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه الأوبتيما هذه باردة. لمبة المكينة واضحة صح؟ شوف حساس المفصول ترى مو مضبوط. باقي باردة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه الأوبتيما بعد التنظيف التلميع والتغيير. الكيا خلصناها ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني سوينا تنظيف للثلاجة، تنظيف للثروتل، غيرنا له بلف التبخير، وسوينا له غسيل كامل مع اللمعة. نسأل الله العلي العظيم أن يبارك له وأن يعطيه خيرها وأن يصرف عن شرها. وذكر الله طيب يا الربع، قولوا ما شاء الله.